نتوما عيد ميلادي. ما تقولش شريتي. باذن الله تعالى، سخويا الله. ما تشريش انت، صافي بارك عليا، انا راه عييت من هاد الفريع هذا وحق الله. دابا زعما عيد ميلادي الله اليوم. يسخر المولى، لا تشريش، لا تشريش، لا تشريش، لا تشريش. ما رجعتش زمان. لا ما رضيتش، انا ما ورات، ما بغيتش نسخط عليك، ما بغيتش نجي سمعك، انا ما اش داكشي هبطه في جيك الوالده عيد ميلادي. سبحان الله، شوف ديما المفاجآت اخويا جواد تكون دقه واحده. دابا دورت لك قلت لك هبطتي ياك، بغيت نقول لك واحد الحاجه وانت هبطتي دابا حلوه. بعد اخويا جواد. ولا. صافات هي الشمعه. ويلي؟ انت في غير على اساس الصحه والسلامه باش تبني. امين. وهذا هذا حق الحلو، هذا عيد ميلادي. شوف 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 باش عيد ميلادي معجه. شوف باش عرفتي الوالده طفات الشمعه ماشي مشكل يعني. طفات الشمعه. انت هي الشمعه ديالي. مع الدروج. لا بصحة والراحة. جواد صافي حتى الاخر. واخا هاد الفيديو، شوف دخل هاد الفيديو هكا الله يبارك فيك. ويلا. مفاجأة هادي والله العظيم. دابا قلت لك هبطي بغيت نهضر معاك. انا في هاد الموطور هذا في عيد ميلادي. ما فهمتش. اش بان لك فيه زوين خايب؟ زين الله يسخرو المولى. يا رب اذا كان اي واحد مولا اي حاجه خايبه. امين يا ربي، امين. مزيان مع مولاه. اي الله يسخر له، الله يبعد عليه سم الحديد والله يعاونو. حاجه واخا انا عرفتيني عندي فوبيا من هاد الموطور النهار. هادي واش اليوم عيد ميلادي؟ ما تقولش شريتي. باذن الله تعالى سخويا الله. ما تقولش انا انت شريتي. دابا واش عجبك دابا؟ ما عجبك دابا جاوبني، عجبك ما عجبك؟ باش نتشاور معاك قلت لك باش نتشاور معاك، باش نتشاور معاك، عجبك ولا ما عجبك؟ انت اللي غتقولي. دويني في المعقول. ها جواد هو مولا، هو بيت كاتب ان شاء الله باذن الله تعالى. نتشاور معاه هو هو الاولى. واش واش بغيت نقول لك اوليدي، انا ما وراك ما قدامك الا بشري هذا الشيء. انا بارك عليا داكشي اللي داز، لا من صحتك ولا من فلوس ولا من بزاف بزاف، انا داكشي بزاف تنجبدو تنتهلا. والله الا جا معايا والله. شوف دابا زعما عيد ميلادي اليوم. الله يسخر المولى، لا تشريش، لا تشريش، لا تشريش، لا تشريش. كيفاش تشريش؟ لا تشريش، اش بغيت تشري؟ واش بغيت معقول؟ تهضر بنيتك ولا؟ يا ويلي بنيت، واش تهضر انت بنيتك؟ واش ما عجباش؟ واش تفلى عليا؟ ماشي ما عجبني، ما تشريش انت، صافي بارك عليا، انا راه عييت من هاد الفريع هذا وحق الله. لا ماشي ما عييت انا من هاد المشاكل هادي تاع الموطور، بارك عليا انا والله. شوف شوف. انا فيك شي حاجه اللي تبيناني، شي حاجه اللي قدام الناس وحق الله اللي موت مسكين والله اذا تعقد والله قدام الناس والله ما بقيت نسوق بجد لا والو. لا لا سمح لي. داك الشيء عقل الصور تاع الجرا والكسيده، دابا درت عقلي وجوال ونجي نتيا ونجي مراتي ونجي عيط تحبني. راه دابا انت ملي تزوجتي خاص دير عقلك، دير وليداتك ان شاء الله، خاص دير عقلك حياه دوزتي هادشي ما كتب الله صافي. طلع دابا ما كتبت ليا ما بقيت اهمل. والله الا زوين هو الله سمعي صوتك كيداير. ايوا الا سمعي صوتك كيداير. بغيت فيقوا الناس صافي فهمتي شي ما سمعتيش ملي جايبه من الشارع ما سمعتيش الصوت. كنت سمعتو كاع منزل والله، كنت سمعتو عرفت كتجيبو والله منزل. دابا طاح. انا تيسحابني كاين شي مفاجاه، انا ندير لك زعما مفاجاه سميتو انت وليتي انت ديري مفاجاه مفاجاه. لا لا خويا انا ماشي مفاجاه، هادي صدمه، هادي صدمه. فراسك امنيات بزاف ديال الناس باش شرا الموطور كبير، امنيات بزاف. الله يسهل عليهم والله. انت دوزتي ودوزتي في سميتو باقي ندوز دابا انايا. لا ما عندك ما دوز اولدي، الله يجعل شي بركه. دوزتي يلاه خرج. دابا نعاودو عاوتاني بزاف بزاف جداد. والله دابا هذا الفيديو والله ما قطعتيه والو دابا ما كاين. ماشي انا الفيديو ماشي انا احتراماتي الناس اللي تفرجوا، ولكن انا صافي داكشي اللي راه هما راه عاشوا معنا، داكشي اللي داز عليك وعاشوا معنا الحباب كلهم. انا ما كنتش لكم باقي دابا هاد الموطور لا لا الله يسخر لك شي حاجه اخرى. هاد الموطور الا والله يسخروا المولى، الله يبعد عليه سم الحديد والله يعطي صحتكم معاه. لا اخي ما رضيتش، ما رضيتش زمان. لا ما رضيتش، انا ما وراك ما بغيتش نسخط عليك، ما بغيتش ندير سمعك انا ما سقسي عليك هذاك ما سقسي عليا. لا قلت لك انا ما غاديش نسخط عليك، ما غاديش ندير عليك، انا راضيه عليك الا بعدتي مني صافي. انا راه عطيتك رضات عليك نيه ولا انا بعد من هادشي صافي. دابا علاش حاجه زوينه تنبغي، دابا علاش حاجه زوينه تنبغي انا كتبقى ليا ما لا دي ايوا صافي دوزتي من جديد. علاش جي نقول لك انوار، على شحال دوزتي المطار؟ باش نسولك على شحال دوزتي المطار؟ اللهم بارك. شحال وقفت معاك وشحال وقفت معاك في المطار؟ والله صافي. دابا درت عقلي دابا فهمتي. ماشي هذا، ماشي عقل، ماشي عقل شي حاجة اخرى، شي حاجة هي نقول لك هي. الله يسخر، صافي دوزتي ديك الطبلة صافي. ايوا خوتي المفاجاة ما كملاتش. لا سمحي لي، لا انا قلت ما غادي ناخذ الموطور تنتشاور مع الوالد. لا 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 سمحوا لنا بزاف. هذاك والله الا الدري اقسم بالله الدري هو بيشري اجي دابا بيشري انت طابليت الاخرى بيشري موطور اخر، قال لي نسلمك هذا تمشي انت وهذا هو الاول. الله يسهل عليه، الله يسهل عليه. الله بيت انا يدير اكثر من هذا الموطور، ولكن الا انت ما هذا الموطور ما تاخذش، لان انا صافي انا عييت، ما باقيش باقي فيا اللي زيد شي حاجة. راه جيتي حمقناني الا انت، انا ولدك السيد بغيني. وراه دوزتي لك كتب الله، واش انت ما عقلتيش على شنو؟ ماشي انا ولا كاين. سير وليدي اش بغيتي، سير الله يعاونك. ودابا انت قلتي انا انا قلت لك انا وراك ما قديتي ما غادي والله ماشي شنو والو. واش تركبي كاع معايا فيه؟ تركب هذاك واش معايا فيه؟ تركب لا باقي عقل السوق. ها؟ باقي عقل السوق. كيفاش باقي عقل السوق؟ وما عرفت. سير حبيبي انا اجي انت كي تهبط الوالدة طلع. الا حيت داك قرب اخا قرب قرب الوالدة سمعت ليا. اي باش يا تقبلي نشري هذا الموتور يا غادي نكابري بك. لا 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 بعشوقه جواد. لا لا اجمل دابا تصنتي ليا تقبلي نشري هذا الموتور غادي نكابري بك دابا. عرفتي عقلك قولي شوفي دابا هضري مع الناس قرب اخا جواد. يا تقبلي دابا ما بغيتش نشري خليني نكابري بك. اش بغيت دير؟ نكابري بك زعما تهز بيا. قفزي هنايا ونكابري بك. لا لا خويا اسمح لي. شدني من بيض الضحك. ايوا الا كتخاف والد. لا عافاك. سيري دابا تخافي تخافي تخافي. يا خا جواد ما بقى واش تشري ياك كنت تركب في الموطور. راه هيك سيرتو ديال الموطور تبغى تاع جواد هذا اللهم بارك. الله يا خويا عرفتي شنو والله ما كسيرت بك. فهمتي فهمتي هادشي ما تبيش تركب يا ولد على قبل هادشي هذا ماشي والله هيك سيرت بك انا هذيك سيرت بك. والله هذيك هيك سيرت ركبي معاه. لا لا ركبي مع مولاه وشوف. دابا الموطور ما بغيتيش سير الله يسر لك جواد. ما بغيتش هاد الموطور ما بغيتش تشري لنا. لا ولدي ما تشريش، انا من الاخر ما تشريش. لا من كتب واش انا نهضر معاك من العقل، انا بغيت نهضر معاك من العقل. سيري ماشي واخا كبيرة عندك بجات تفلاو كبيرة كبيرة والو. سير الله يسهل. واخا هاد الحلوة ما كناش في عيد ميلادي خو ماشي مشكل. بالصحة والسلامة طول عمرك والله يبارك لك سنين الحديد. انت وليداتنا وليدات المسلمين. ودعي مع جواد الله يسهل. جواد الله يسهل عليك. اللهم امين. يعطيك شي رزيق. يعطيك شي طوموبيله تكون ان شاء الله. العين عليه هاد الايامات هاد العين دابا تيجيو عليه هاد العين حاضره. لا والله لازم ما تيجيبوا العين والله. الله يخلي والدينا وكلام والدينا هو الكبير. باش نطلب لكم.